ميزة في ميسنجر قليل فيك من اللي يعرفها، والناس الكل تلوج عليها وتستحقها، انه تنجم تسكر ميسنجر نتاعك ولا الميساجات بالبصمه ولا الكود نتاعك انت، ما تنجم تحلو كان انت، ما تستحق حتى application. قبل ما نوريك abonner كان ماكش عامل لي خويا j'aime تشجيع عليه، احتفظ بالفيديو باش ترجع له في كل مرة من profil ك. انا متاكد اللي انت باش تستحق الميزة دي، partage لاصحابك ولا let's go. OK خويا، تمشي للميسنجر. وين الميسنجر؟ راك تكليك على الميسنجر. عندك خويا ثلاثة شلوط، عندك كل واحد كيفاش، ثم تليفونات من فوق، ثم تليفونات من لوطا. تكليك على ثلاثة شلوط هذوما، تكليك هنا يا خويا paramètres، بعد تهبط لوطا، تهبط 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 تهبط، ثم confidentialité et sécurité، اللي تليفونه بالعربي يظل لي الخصوصيات والسلام ولا حاجة هكاك. الوحدة التصويره بتاعها الصغيرة هذه باش تقمرها به، تكليك عليها يا خويا. عندك هنا verrouillage de l'application، تكليك عليها، هذه تفعلها اخويا. OK، خلينا باش نجربوها نحن تو مع بعضنا. OK، طلب علي البصمه، باهي. OK، هنا يعطيك après avoir quitté الميسنجر، معناها بعد ما juste تكمل تحكي في الميسنجر تسكر، معناها l'application هو يتسكر، ولا بعد دقيقة من اللي كملت ما حكيت، وبعد ولا بعد ربع ساعة ولا بعد ساعه. نحن تو باش نختاروا juste بعد ما تكمل تحكي. OK، جونا فس فس نجربوا نسكروا l'application، نسكروا ال fenêtre نتاعها ونمشي خويا نجربوا نكليكو على الميسنجر. voilà، طلب عليا mot de passe، تمت العملية بنجاح. اللهم اني بلغت. هذه باش نقص برشا مشاكل. هانك خويا تو تنجم تطيش تليفونك بحذا المراة وتتك على روحك يا صاحبي. مش مانيش نشجع على الخيانه، ما يمكنش عندك ولا انت زاد كان عندك simple ami هي نحنوحه.